عم نفرح بدلال، وان شاء الله بكره بنفرح بكل صبايا الحارة. قولوا امين. امين. ويفرحنا بكل صبايا وشباب الحارة. قولوا امين. امين. وهي زلغوطه للست عدليه وللست سعاد ولدلال ولابراهيم. يلا ردوا معي لشوف. أوه يا جماعة كلكم. أوه وإن شاء الله بيفرح قلبكم. أوه واليوم الحمد لله عنا. أوه وإن شاء الله بكرة عندكم. والله خير الشاهدين، وصلى الله على سيدنا محمد وكافة الأنبياء والمرسلين صلوات الله عليهم أجمعين. ومن جعل الحمد خاتمة النعمة جعله الله فاتحة المزيد. سمعونا الفاتحة على نية التوفيق. افرحوا يا صبايا، وتحققت المنايا. دلال مثل مالا، وابراهيم احلى عريس. يسلم تمك يا ام زكي. الله يسلمك يا سعاد خانم. ان شاء الله الف مبروك سعاد خانم، الف مبروك عدلية خانم، ان شاء الله ربي يهنيهن الهي. لك الله يبارك فيكي يا ست شهيرة. إن شاء الله ألف مبروك للجميع يا سعاد خانم. الله يخلي لنا إياكي يا أم خاطر وعقبال كل الصبايا. آمين. لك الله يبارك للجميع وربي يستر على حريمات الحارة كلياتهم. آمين. ألف مبروك عدلية خانم. مبروك علينا الحسب والنسب من ست الحارة. تسلمي يا عدلية، الحسب والنسب إجانا منك وبس. لك تسلمي يا بنت الحسب والنسب. الحسب والنسب عطيناه للي ما عنده اياه عدلية خانم. كل مين بيعرف شو حسبه ومنين اجاه، واللي ما بيعرفه يسأل الناس عليه. هلا قيمونا من هالسيرة يا جماعة وافرحوا لدلال صارت عروس. يلا يلا تفضلوا قولوا بسم الله. يلا تعوا بلوا ريقكم. يلا تفضلوا يا جماعة، تفضلوا تفضلوا. لك يا سعاد تفتحي لي هلا سير الماضي، الله يرضى عليكي. نحن شو عملنا معها غير كل شيء طيب؟ هي بنتها وسترنا لها عليها، شو بدها أكثر من هيك؟ ايه ما بيصير، طولي بالك طولي بالك، فريال مو قصدها تهين هيك. لا قصدها، وأنت بتعرف إنه غلطانة وعم تدافع عنها. لك هلا أنت ليش تكرهيها ليش؟ لأنه كلامها بينزل على قلبي مثل السم اللي بينزل على المعدة، ما بحبها ما بحبها. لك فهمت شو السبب؟ هيك ما بحبها ولا بحب بنتها، وبتمنى أخلص منهم التنتين بيوم واحد. لك شو هالحكي اللي عم تحكيه هاد؟ ولك ما بطيقها ما بطيقها ما بطيقها. وطي صوتك، شو صار لك؟ شو بدك ايانا نخرب بيت الولد مش هالشغلة فاضية؟ أنا من الأول قلت لك هاي البنت ما بدي إياها، وأنت حتمت رأيك وأخذتها، مشان شو؟ مشان الزعيم، وهي الزعيم مات. إيه خلص بقى خلصنا، النصيب صار ومشي الحال، هي ابنك معتز ابنها منك، جوزي أنت ابي على كيفك. خلص بقى سعاد، امسحي وشك بالرحمن الله يرضى عليك، روحي غسلي وشك بقى، روحي روحي. كرمالك بس.